عيد ميلاد الإعلامية زينة دليمي أو زينة أحمد ومعايدة زوجها والفنانين إلها. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصله كل جديد. مواليدها 95، اليوم هي احتفلت بعيد ميلادها. طبعا زينة الدليمي كل الناس يعني هواية، ما خلينا نقول كل الناس يضوجون منها لأنه هي ما مخلصة وما مكملة ودخلت إعلام وهسه تمثل. تمثيلها شفناها بكمامات وطن عشرقية، كان كلش حلو ويا اياد راضي. حاليا عندها هي مسلسلتين. انا اشوف انه هي تمثيلها كلش حلو ودا تشتغل على نفسها، وحتى لو ما عندها شهادة فهذا الشيء يعني ما يعيبها، وممكن انه هي بعد فترة ترجع تكمل دراستها. كيكتها كلش حلوة والصور اللي موجودة على الكيكة كلش حلوة، تمثل شخصيتها، تمثل مجالها الفني اللي تشتغل به الإعلام. انتم شو رايكم زينة الدليمي؟ شفتوها كممثلة؟ حبيتها كإعلامية؟ بالنسبة لي أنا كإعلامية ما حبيتها صراحة، بس حبيتها كممثلة. وخلينا نشوف برمضان ونحكم، احنا ما نحكم قبل لا نشوف، لا نشوف وبعدين نحكم ونشوف انتم ايش راح تقولون بعد ما تشوفوها. اكيد اللي يسمع الفيديو بعد ما يشوفها برمضان اكيد يترك تعليق ويقول لنا شنو رايها وشنو رايكم بتمثيلها. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك واشتراك وتفعيل زر الجرس، واكيد كل جديد راح تشوفونه على قناة دلو دلوشة. اشوفكم على خير ومع السلامة، باي باي.